Bonjour et bienvenue dans le cours de français pratique pour les débutants. السلام عليكم ومرحبا بكم في دروس اللغة الفرنسية للمبتدئين. Monsieur Youssef El Barhiwi, numéro de téléphone 06 78 80 46 52. اسم ديالي يوسف البرحيوي. رقم الهاتف 06 78 80 46 52. Je suis votre professeur de français. أنا أستاذكم للغة الفرنسية. Bienvenue encore une nouvelle fois. مرحبا بكم مجددا. Dans le programme de français pratique pour les débutants. في برنامج اللغة الفرنسية للمبتدئين. Leçon numéro 1. L'alphabet. الدرس رقم 1. L'alphabet. حروف اللغة الفرنسية. Avec des lettres, on fait des mots et des phrases. باستعمال حروف اللغة الفرنسية كنقدروا نشكلوا كلمات وكنقدروا أيضا نشكلوا جمل. بمعنى كنكونوا الجمل وكنكونوا الكلمات باستعمال حروف اللغة الفرنسية. L'alphabet. L'alphabet. L'alphabet de français compte 26 lettres. تتكون حروف اللغة الفرنسية من 26 حرفا. 26 حرف هو العدد ديال الحروف ديال اللغة الفرنسية. Donc l'alphabet de français compte 26 lettres. كتكونوا حروف اللغة الفرنسية من 26 حرفا. A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z. دونك كما كتشاهدوا 26 حرف هنا مدوبلين بالشكل الكبير اللي هو الماجيسكول غنتعرفوا عليهم فيما بعد، والشكل الصغير اللي هو المينيسكول غنتعرفوا عليهم ايضا فيما بعد. دونك هما مدوبلين، كل حرف مدوبلي دو فوا. دونك 26 حرف. Ils sont 26 lettres. 26 lettres. Les lettres de l'alphabet de français. A B C D E F G H I J K L M A B C D E F G H I J K L M. إذا كما كتشاهدوا هنايا قريت
السطر الأول اللي كيتشكل من الحروف من أ حتى الإم، والسطر الثاني اللي كيتشكل أيضا من الحروف من أ حتى الإم. السطر الأول ماجيسكول، السطر الثاني لي مينيسكول. غادي نتعرفوا عليهم فيما بعد. دوك ما تعقدوش راسكم الآن مع السمية ديال ماجيسكول و مينيسكول، الفورمة الكبيرة بمعنى الشكل الكبير والفورمة الصغيرة الشكل الصغير. Exercice numéro 1. Nommez toutes les lettres de son prénom. التمرين رقم 1. اعطي الاسم ديال الحروف اللي كيتشكل منها الاسم الشخصي ديالك، ماشي الاسم العائلي، الاسم الشخصي ديالك. Donc, nommez toutes les lettres de son prénom. Exemple. نموذج. Donc, أنا اسمي يوسف. Youssef. En français, je m'appelle Youssef. Je m'appelle Youssef. Alors, je lis et je nomme les lettres de mon prénom. سأقرأ الحروف التي يتشكل منها الاسم الشخصي ديالي. يوسف. Y O U S S E F. من الأحسن أنك قبل ما تبدأ تقرأ الحروف وتسمي الحروف اللي يتكون منها الاسم الشخصي ديالك، من الأحسن أنك تكون عندك دفتر تكتب الاسم ديالك اون فرونسي، أو لا تاخذ البطاقة التعريف الوطنية ديالك بكارت ديدونتيتي ديالك، تشوف فيها الاسم ديالك وتسمي الحروف اللي كيتشكل منها الاسم ديالك باش ما تغلطش بيان سور في الترتيب ديال الحروف. Exercice 2. Nommez toutes les lettres des mots suivants. تمرين رقم 2. سمي أو اعطي اسم الحروف ديال الكلمات التالية. هنا يستحسن أنك تقرأ الكلمة ومن بعد تسمي الحروف اللي كتشكل منها كل كلمة. إلا كنتي مازال ما قدرتيش تقرأ الكلمة لا بأس، مع هذه الدروس إن شاء الله ستتعلم القراءة. Donc si vous n'êtes pas capable de lire les mots, ce n'est pas grave. Avec ces cours, vous allez apprendre à lire. إذا إلا ما قدرتيش تقرا كلمات ce n'est pas grave، ماشي مشكل. اللي أساسي هو أنك تقول الحروف اللي كتشكل منها كل كلمة بالطريقة اللي كندير أنايا بيان سور. غيال على الصورة الأولى. غيال R E accent A L. غيال. الصورة الثانية فوتو نيميرو 2. ناتالي. نقرا الحروف اللي نسمي الحروف اللي كيتشكل منها ناتالي. N A T A L I. ناتالي. فوتو نيميرو 3. الصورة رقم 3. سارة. سارة. S A R A. سارة. الصورة رقم 4. فوتو نيميرو 4. ميمي. ميمي. M I M I. ميمي. الصورة رقم 5. موريال. موريال. M O N T R E accent A L. M O N T R E accent A L. مونريال. برافو. من بعد ما سمعتيني يستحسن انك تكتب الكلمات في الدفتر ديالك وتسمي الحروف اللي كتكون كل كلمة. الطريقة اللي ممكن تكون ناجحة في الاشتغال باش تكون او ميم طون كتشتغل على الكتابة، على القراءة، على الفهم وعلى الاستيعاب. الى عندك بيسي بامكانك تيليشارجي لو كور في لو بيسي ديالك وتشتغل. وللمزيد من المعلومات راسلني عن طريق الهاتف، ممكن نصيفط لك الدوكيمون اللي ممكن تستعمله وتطبعه بيان سور على شكل ديال مطبوع، يسهل لك ويعاونك في القراءة. دائما رفقة اي كور ديال اللغة الفرنسية كتلقاو رقم الهاتف ديالي، بإمكانكم تراسلوني على الواتساب. Pour plus d'informations, vous pouvez me contacter sur WhatsApp 06 78 80 46 52. Mon numéro est toujours dans la première page de mes cours. Exercice numéro 3. Encercler les mots
identiques au modèle. تمرين رقم 3. غدور دائرة على الكلمات المتشابهة اللي كتشبه الكلمة الأولى اللي معطيها لك على اليسار ديال ليكرون، اللي هي الكلمة اللي ملونة أو مضغوطة. إكزامبل، نموذج ساغا. إذا كتقرا الكلمات كلها هي اللي مكتوبة بهدوء، وكتدور أو كتدير دائرة على الكلمات المتشابهة اللي كتشبه الكلمة الأولى اللي هي ساغا. إلا كنتي مازال ما قادرش تقرا سوني با غراف. أذكر أن هذه الدروس موجهة لتعليم القراءة. إذا étape par étape tu vas apprendre à lire. خطوة خطوة ستتعلم القراءة. لا بأس إن لم تستطيع قراءة الكلمات الآن. ليسونسيال هو بالعين وباستعمال حاسة النظر أو البصر. قم بإدارة الكلمات المتشابهة. دونك ساغا الكلمة الأولى، من بعد ساغا غازا سي با بيان. ساغا وي سي بيان. سانا ce n'est pas bien. Sarah, oui, c'est bien. Sora, non, ce n'est pas bien. Rase, non, ce n'est pas bien. Sarah, oui, c'est bien. Faites la même chose avec les mots suivants. قم بنفس الشيء مع الكلمات التالية. ناتالي، الكلمة الأولى اللي من بعد ناتالي. نالالي، non, ce n'est pas bien. Nathalie, oui, c'est bien. Nathalie, oui, c'est bien. Nalili, non, ce n'est pas bien. Matali, non, ce n'est pas bien. إذا كتعرفوا الكلمات الآن اللي غادي تدوروا عليها بيان سور على شكل دائرة. غيال الكلمة السطر الموالي. غيال الكلمة الأولى. غاول non, ce n'est pas bien. Réal, non, ce n'est pas bien. Réal, oui, c'est bien. Raël, non, ce n'est pas bien. Réal, oui, c'est bien. Raël, non, ce n'est pas bien. Réal, oui, c'est bien. دونك الكلمات اللي كنقولوا وي سي بيان راه مزيانه كندوروا عليها، والكلمات اللي قلنا نو سو ني با بيان ما كندوروش عليها كنخليوها هكاك. نتوما كتكتبوا في الدفتر ديالكم جميع الكلمات، كتحاولوا تقراوها الا استطعتوا، وكدوروا على الكلمات المتشابهه اللي كتشبه الكلمه الاولى المضغوطه اللي هي الكلمه على اليسار. مي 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 مي. اذا نشوفوا الكلمات اللي من بعدها اللي كتشابه ليها باش ندوروا عليها. نيني نو سو ني با بيان. Nimi, non aussi, ce n'est pas bien. Mimi, ouais, c'est bien. Mini, non, ce n'est pas bien. Mimi, oui, c'est bien. Nimi, non, ce n'est pas bien. Mimi, oui, c'est bien. إذا بين الكلمات اللي غادي ندوروا عليها الآن واللي غندوروا عليها دائرة. دونك لي مو qui se rassemblent et qui تشابهوا sont ou bien identiques راه باينين. الوغ السطر الأخير. مونريال مونريال. نشوفوا الكلمات اللي من بعدها باش نشوفوا المتشابهات ندوروا عليها اللي كتشبه مونريال الكلمة الأولى. ماليايل نو سو ني با بيان. الكلمة الثانية. مونريال وي تري بيان. مونلاريل non, ce n'est pas bien. Miaël, non, ce n'est pas bien. الكلمة الأخيرة. Montréal, oui, c'est bien. الجزء الثاني من الألفابي دي فرونسي. N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ce sont les lettres majuscules. هذه الحروف اللي هي ماجيسكول كبيرة. الشكل الآخر اللي هو الشكل الصغير اللي هو المينيسكول. N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y,
Z. Très bien. Voilà. Vous prononcez avec moi et vous écrivez sur votre cahier bien sûr. Donc ممكن تنطق معايا كما نطقت انايا تعاود من ورايا وممكن ايضا تكتبهم في الدفتر ديالك باش اليد ديالك كتطلق شويه في الكتابه. Exercice numéro 4. Encercler les lettres qui forment les mots. تمرين رقم 4. قم برسم دائرة على الحروف التي تشكل الكلمات. Exemple. النموذج الأول عندنا كلمة اللي هي صاغة راهي الوسط في الوسط أو ميليو صاغة. إذا غندورو على الحروف اللي كتشكل كلمة صاغة غنديرو عليها دائرة راه قادينها ديجا. ألوغ صاغة الحرف الأول اس راهو دورنا عليه أ دورنا عليه ار دورنا عليه أ دورنا عليه وكيعطينا صاغة. اذا كيفاش كتشتغل كتكتب في الدفتر ديالك الكلمه وكتكتب جميع الحروف اللي لتحت كتكتبهم ايضا ودوك الكلمات الحروف اللي كيشكلوا الكلمه كتدور عليهم كتحصل على كلمه صاغه بيان سور والحروف الاخرى كتبقى بدون دوائر ما مدورينش عليها. الكلمه الثانيه ناتالي. اذا انا غنحاول ندير العمل وبامكانك ديرو ايضا في الدفتر ديالك بيان سور واخا كندير نجاوب ولكن هذا غيساعدك بيان سور. Donc je vais donner la réponse mais ça vous aidera bien sûr. Alors Nathalie, N A T A L I E. إذا هذه هي الحروف اللي كندورو عليها باقي الحروف خاطئ ما يمكنش ندورو عليها. Donc ce sont les lettres que nous allons encercler. Les autres lettres nous n'allons pas les encercler. هذيك هي الحروف اللي غادي ندورو عليها والحروف الأخرى ما ندوروش عليها. السطر الثالث أو الكلمة الثالثة غيال غيال. إذن R E accent A L هذه هي الحروف اللي غادي ندورو عليها. الحروف الأخرى ما نقيسوهاش. كتكتب الكلمة كتكتب قدامها جميع الحروف وكتدور على الحروف اللي كتشكل تلك الكلمة. سي فاسيل. السطر الموالي رقم 4 ميمي M I M I وكنحصلوا على كلمة ميمي من بعد ما كندورو على ام وعلى اي وعلى ام وعلى اي. دونك vous entourez M vous entourez I vous entourez M et vous entourez I وكتحصل على ميمي. فينالمون في الاخير عندنا كلمة مونريال. اتونسيون كتسميو واحد مونريال ولكن كتشوفوها مكتوبة مونتريال. Après on va expliquer ça, le T ne se prononce pas. Montréal c'est pas Montréal, c'est Montréal. M O N T R E accent A L مونريال مونريال. دونك كندورو على اولا كنسيركليو اولا كنديرو دائره على الحرف الاول اللي هو M O N T R E accent A L وكنحصلوا على مونريال. الكلمات الحروف الاخرى ما كنقيسوهاش ما كندوروش عليها. فوالا. Une lettre peut s'écrire de deux façons, majuscule ou minuscule. كل حرف يمكن يتكتب بجوج طرق. الطريقة الأولى ماجيسكول هي الطريقة الكبيرة. الطريقة الثانية اللي هي مينيسكول الطريقة الصغيرة. Exemple A B C D E F G H I J K L M. Donc السطر الأول première ligne c'est majuscule. السطر الثاني اللي غنشوفو الآن مينيسكول بمعنى حجم صغير. A B C D E F G H I J K L M. C'est la forme minuscule. Exercice numéro 5. Dans chaque cadre, reliez la forme minuscule à la forme majuscule de la lettre. تمرين رقم 5. في كل إطار كتحاول تصل بخط الشكل ديال الحرف اللي هو مينيسكول بالشكل ديال الحرف اللي هو ماجيسكول. يستحسن انك تكتب كل اطار في الدفتر ديالك وتكتب الحروف اللي مشكله له وكل حرف تصل بخط الماجيسكول ديالو مع المينيسكول ديالو. وانا غادي نحاول بدوري نقرا فقط الحروف اللي كتشكل كل اطار وانت اللي مطلوب منك هو انك تصل بخط
الحروف اللي هما ماجيسكول مع الحروف اللي هما minuscules. Donc vous allez relier les formes minuscules avec les formes majuscules. انا غادي نحاول فقط نقرا les minuscules et les majuscules. Donc exemple الاول الاطار الاول A M H R في الجانب الاسفل H A R M. اذا السطر الاول كنلقاو المينيسكول والسطر الثاني كنلقاو الماجيسكول. السطر الثاني الاطار الثاني E P G C سي مينيسكول من الشكل صغير حجم صغير. حجم كبير اللي هو ماجيسكول C G E P. الاطار الثالث V Z B W B V W Z. دونك في السطر الاول عندنا المينيسكول والسطر الثاني عندنا الماجيسكول. عندنا الحجم الصغير في السطر الاول والحجم الصغير في الحجم والحجم الكبير في السطر الثاني. هنا في الطابلو كتلاحظوا حروف في السطر الاول من الحجم الكبير وفي السطر الثاني من الحجم الصغير وهي نفس الحروف. كنقراهم جو لي لي لتر ماجيسكول N O P Q R S T U V W X Y Z. Je lis les lettres minuscules. كنقرا الحروف اللي هي minuscules N O P Q R S T U V W X Y Z. Exercice numéro 6. Nommez la lettre qui vient après. تمرين رقم 6. اعطي اسم الحرف الذي يأتي مباشرة بعد الحرف المذكور. بيان سور هنا نحترم تسلسل ديال الحروف في الالفابي دو فرونسي. بمعنى هنا نحترم تسلسل او ترتيب الحروف. اذا نقول ما هو الحرف الذي يأتي بعد كل حرف. غادي نحاول ندير اجابة وحتى نتوما مفروض عليكم ديروا نفس العمل كتابة وقراءة بيان سور. Vous pouvez faire le même travail que moi. Donc B C E F D E T U N M C D P Q X Y. فوالا. دونك انا حاولت ندير الاجابات نفس الشيء تقدروا ديروه كتابة وقراءة. دونك كل حرف كتعطي الحرف اللي غيجي من بعده مباشرة في الترتيب ديالهم في الالفابي دو فرونسي. كتقراه و ميم طون كتكتبو. يستحسن انك دائما تخدم بالدفتر ديالك. هنا في هذا الطابلو عندنا لي لتر دو A jusqu'à Z. لي لتر دو l'alphabet. عندنا جميع حروف اللغة الفرنسية من أ حتى لزد لا فورم مينيسكول. جولي غنقرا حروف اللغة الفرنسية الشكل أو الحجم الصغير مينيسكول A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Très bien. إذا هنا قريت حروف 26 حرفا de A jusqu'à Z les formes minuscules. كتحاول تقراهم وتحاول تكتبهم أيضا. Vous pouvez lire et vous pouvez écrire aussi sur votre cahier في دفتركم. Exercice numéro 9. Nommez toutes les lettres des mots illustrés. اعطي اسم الكلمات تحت الصور التالية. الصورة الأولى photo numéro 1 stade olympique. Je vais nommer les lettres. غنسمي حروف اللي كتشكل كلمة stade olympique S T A D E O L Y M P I Q
U-E. الصورة الثانية photo numéro 2 Oratoire Saint-Joseph. Oratoire Saint-Joseph. O-R-A-T-O-I-R-E S-A-I-N-T-G J-O-S-E-P-H. Oratoire Saint-Joseph. إذا ما استطعتيش تقرأ الكلمات لا بأس، نحن في إطار تعلم قراءة الكلمات إتاب بار إتاب، خطوة وخطوة وخطوة وخطوة، فالصبر ثم الصبر ثم الصبر ثم الصبر، باسيونس باسيونس اند باسيونس اي باسيونس. خطوة خطوة إن شاء الله غادي نتعلموا القراءة، وما غاديش نخليو حتى شي واحد متبع معنا السلسلة أو البرنامج بدون ما يتعلم القراءة والكتابة. دونك مزيدا من الصبر. Plus de patience. Vous allez recevoir toujours des vidéos, mais vous allez apprendre à lire et à écrire, étape par étape. Ne croyez pas que vous allez apprendre dans la première vidéo à lire et à écrire. لا تعتقدوا أن بهذا الفيديو الأول غادي تعلموا تقراو وتكتبوا. هو غير مساعد، وأيضا كل فيديو كيساعد، والهدف ديالنا الأساسي هو القدرة على القراءة والكتابة بشكل صحيح وسليم. Nous allons apprendre avec ces vidéos et avec ce programme à lire et à écrire en français. Ce cours est destiné à toute la famille, les enfants et les personnes qui ont des difficultés à lire. Alors, travaillez-le, c'est comme un médicament et il est très important. Donc, حاولوا تعتمدوا وتقراوا هاد لي كور هادو وتخدموا بهم bien sûr كعائلة للأطفال وأيضا للكبار، لجميع الأشخاص الذين لهم صعوبات في القراءة وفي الكتابة باللغة الفرنسية. Voilà, c'est la fin de notre vidéo. Merci pour votre attention et n'oubliez pas d'abonner à notre chaîne YouTube. إذا كنشكركم مجددا على حسن المتابعة. هذه نهاية الفيديو ديالنا ديال الألفابي دو فرونسي اللي هو لو كور أو لا لوسون نيميرو 1. كنشكركم مجددا على المتابعة. ما تنسوش دائما تابونيو في لاشين. كنتمنوا لكم مسيرة موفقة مع برنامج دروس الفرنسية للأشخاص الذين لهم صعوبات في القراءة وفي الكتابة. هذه الدروس صالحة للأطفال وصالحة أيضا للكبار وصالحة أيضا للاستعمال كعائلة. كنتمنوا لكم مزيدا من التألق، وكنتمنوا لكم أيضا bon courage et bonne continuation avec français pratique avec le professeur Youssef. دائما رقم الهاتف ديالي 06 78 80 46 52 06 78 80 46 52 pour plus d'informations ou bien pour recevoir les fichiers à imprimer sur WhatsApp. Donc il abritي تستقبل الفيش ديال هذا لو كور وتطبعه في لو بيسي ديالك ولا في لامبريمون ديالك، بامكانك ترسلني على الواتساب، ما غاديش نبخل عليك به. ومشكورين مجددا و بون كوراج et à très bientôt.